قابلني صدفة بعد التحية والسلام، سألني واتكلم وطول في الكلام، رغم اعتراضي على اللي قاله فضلت ساكت مبتسم وانا بسمعه بكل اهتمام. قابلني صدفة بعد التحية والسلام، سألني واتكلم وطول في الكلام، ورغم اعتراضي على اللي قاله فضلت ساكت مبتسم وانا بسمعه بكل اهتمام. رغم احتياجه للإجابة والنصيحة، وطلب تكون إجاباتي ونصايحي صريحة، رغم إن عندي الرد على اللي سألني فيه، مداش لنفسه فرصة يسمع هقوله إيه. ملحقش حتى لساني ينطق كلمتين، لسه هبدأ قطعني خلى كلامي يرجع. هو ده الخطأ اللي فينا يا طيبين، بنعرف نقول بس ما بنعرفش نسمع. ملحقش حتى لساني ينطق كلمتين، لسه هبدأ قطعني خلى كلامي يرجع. هو ده الخطأ اللي فينا يا طيبين، بنعرف نقول بس ما بنعرفش نسمع. رغم احتياجه للإجابة والنصيحة، وطلب تكون إجاباتي نصايحي صريحة، رغم إن عندي الرد على اللي سألني فيه، مداش لنفسه فرصة يسمع هقوله